عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير باذن الله. فيديو ان شاء الله جديد غادي نتكلم لكم على الكحه اللي كتجي للدراري والترويحه اي الزكام اللي كيجي بكثره بزاف. خصوصا حنا في واحد الفتره ديال الشتاء، فصل الشتاء كتكون الانفلونزا وكيكون الامراض بزاف كتأذي الدراري الصغار. حنا الكبار نقدروا نستحملوا، نقدر حيت عندنا مناعه كنستحملوا، ولكن بالنسبه للدراري الصغار اللي ديما كيجي وقت البرد والشتاء كيبقى يمرضوا لينا بزاف. غادي نعطيكم واحد غنعطيكم المشكل اللي كيجي بهاد الدراري الصغار، كتجيهم داك الانفلونزا اي الزكام والكحه كتجي متكرره، وواحد النصائح اللي هما كيتبعوا في الفارماسيان خصنا تكون عادات عندنا في الدار اننا نساعدوا الاطفال ديالنا، ما نخليهمش هكاك معذبين مساكن بالزكام اللي هو الرواح. ونعطيكم بعض النصائح طبيعيه اللي كنديرها انا هكا لوليداتي في الدار، وكنشوفها كعادات كيديروها الناس اللي في واحد المناطق جبليه كيكون عندهم ديما الثلج والبرد بزاف. اول حاجه بالنسبه للمشكل اللي كيخلي الانفلونزا كتكون عندنا هذا المشكل ديال الكحه ورواح الدراري الصغار بزاف، خصوصا اللي كيكونوا كيقراو في الروض. التمهيدي الاول والثاني كيكونوا كيعانيوا من هذا المشكل بزاف. ملي كنصيفطوا وليداتنا للمدرسه ربما كنلبسوا ليهم بزاف داك اللباس اللي كنلبسوا لهم، وكنزيدوا المونطو ملي كيدخلوا للقسم ديالهم، كيحيدوا داك المونطو، كيكون الولد عرقان ولا البنيته عرقانه، هذا هو اللي ملي كيخرجوا لبرا الاستراحه كيضربهم البرد. ولا ملي كنكون هكا ملبسه لوليدي، كنكون ملبسه ليه كيكون في القسم. كتعرف ملي كيكون دابا الروض الأطفال ماشي بحال الشكل ديال المدرسة، كتدخل كيكون السكات، القسم كتابة وهذا السكات. بالعكس الدراري الصغار تيكون في الروض كيكونوا كيغوتوا، تيكونوا كيقراو القرآن جماعيًا هكا، كتعرف كيديروا واحد المجهود كتير. كيكون هكا كيغنيو، كيديروا أناشيد، كيديروا ألعاب هكا. يعني ما خصناش نلبسوا ليهم بزاف، نحاولوا تريكو هكا ديال القطن، كيطمة، ولا تريكو ديال القطن وكسيوه، ولا تريكو هكا وشي بودي خفيف، والجاكيطه ديك الساعه، باش ديك الساعه ملي كندخل للقسم وكيكون القسم سخيخن شويه كنحيد داك الجاكيطه. ملي بغي نخرج لبرا الاستراحه ولا نمشي نجيب ولدي من المدرسه كنلبس ليه داك الجاكيطه وكنجيبو للدار، كيوصل ما كيوصلش عرقان. هذا هو المشكل الاول اللي كيخلي الدراري الصغار كيجيهم هاد الترويحه بزاف. وإلا بغينا نتفاداو هذا المشكل هو الاساتذه، وكانوا الاساتذه عندهم واحد الفكره ان الطفل ملي كيكون كيقرا او التلميذ كيكون كيقرا في القسم هكا مجموعين، ملي كيبغيو يخرجوا للاستراحه ضروري نشربوا الماء. خصو يشرب يشرب هكا الماء شويه يبرد، وديروا ديك الساعه الجاكيطه الا كان السراحه مفتوحه، وإلا كانت مسدوده ديك الساعه بلا ما يلبس الجاكيطه غير يشرب الماء ويخرج هكا يلعبوا هكا او يستريحوا. وبالنسبه حنا في الصباح ملي كنبغيو نخرجوا وليداتنا كنلبسوا ليهم كنبغيو نخرجوهم، ضروري هذه النصيحه انا لوجه الله غنعطيها لكم. انا اول حاجه هي انني نعطيه يشرب الماء عاد يخرج. أول حاجة أنني نعطيه الماء يشربو ويخرج. وتاني حاجة، هادي واحد النقطة أنا كنديرها وكتعجبني بزاف وبغيت نشاركها معاكم، هادي خارج على الموضوع ديال الفيديو ديال القناة ديال اليوتيوب. هادي نصيحة ملي كنبغي نعطيه داك القرعة ديال الماء يديه معاه للمدرسة، كنصحكم هادي كتحفظهم من أي شر أذى، من أي عين حاسد ولا أي حاجة خايبة كتقدر طرا ليهم. أن داك الماء اللي كنعطيهم في القرعة كيف ما كانت هاد القرعة الروبيني ولا الماء ديال المعدني، ندير فيه الأذان، نأذن فيه الأذان ديال الصلاة، وديك الساعة نكون فيها واحد الدعاء هكا ونعطيها لولدي هو في القسم كيشرب الماء، كيحس أنه عطش وشرب الماء كتحميه من أي حاجة. ندير فيها القرآن، ندير فيها أي حاجة، المهم أي حاجة نقراها ذكر الله سبحانه وتعالى نعطيها لوليدي يديها معاه. هذه نقطة خارج entre parenthèses. تاني حاجة بالنسبة للولد ديالي، بالنسبة للوليد ديالي هكا كيكون صغير، أنا كنهضر على الدراري الصغار، تيكون تقريبًا ما كيقراش في المدرسة، تيكون هكا صغير عنده داك عام ولا 8 شهور ولا 6 شهور، تيكون باقي ما كيعرفش داك الطريقة أنه ملي كيكون فيه الزكام ما كيعرفش الوليد أنه كيفاش يخرّج يتنفّس، كيكون ما كيعرفش أنه يتنفّس بحالنا حنا ملي كنكون مروحين كنتنفسوا من فمنا. الوليد صغير ملي تيكون بيبي صغير ما كيعرفش أنه يتنفّس من فمو، كيحاول من النيفو كيتنفّس، إذا من النيفو كيكون مسدود، هذا هو اللي كيخلي الوليد كيتخنق، ويقدر كيكون ارتجاع، كيكون تقيؤ، كيكون كنتخلعوا تنقولوا ناري علاش الولد رد. بالعكس شي ملي كيكون الوليد صغير وكيكون فيه الرواح الا بغى يرد من الاحسن عاونيه انه يرد، حيت ملي كيرد راه كيخرج داك الشيء اللي كيكون مجموع في النيف ديالو. الجيوب الانفيه كتكون اي حاجه عندهم هنا في حلقه ولا وحلالو ولا خانقاه راه كيردها باش كيتنفس الوليد. الا ما كانش هاد التقيؤ خصك ضروري تساعدي الوليد ديالك انك يكون عندك الماء ديال البحر. كناخذ الماء ديال البحر ممكن لك انك تصوبيه في الدار، راه كاين في اليوتيوب الطريقه ديال الماء والملح كيفاش كنصوبوهم في طبيعيا في الدار. ولا ما كانش عندي الوقت ممكن لي ناخذو من الفارماسيان. والماء كيكون فيه على حسب السن، كاين اللي كيكون عنده ديال شهر شهرين 3 شهور، كاين اللي كيكون ديال عام عامين. وكناخذ معاه هاد السفافه، انا كنقول لها أو هي موش بيبي، انا كنقول لها السفافه
حتى هما راه كيعاونوا الوليد ملي كيكون هكا مخنوق والنيف هكا ومخنوق وما كيقدرش الولد يتنفس وغير كيبكي والدموع وهذا، كنشد الوليد كنعسو على الجنب ديالو اليمين وكنرش ليه، بحال دابا الا نعستو على الجنب ديالو هكا اليمين كنرش ليه على الجهه اليسار ياك، اين فوا كنرش ليه كنبقى نرش حتى تيخرج من الجهه الاخرى باش كنحس بالوليد ان داكشي اللي لداخل ديالو راه خرج، ونعاود نقلب ديك الساعه عاوتاني نعسو على الجنب اليسار ونعاود نديرو بنفس الطريقه العكس ديال الجهه اللي ناعس عليها، كنعاود ندخلو شويه ماشي ندخل بزاف، نهرس ليه العظم ديال النيفو نحاول ندخل غير بشويه هكا ونرش حتى تنحس بالمخرج هنا، يعني راه داكشي دخل وخوالي النيف ديالو وخرج، ديك الساعه نكون حدايا واحد كلينكس او مشوار هكا ونمسح ليه. ثاني حاجه ملي غنسالي من هذا ضروري خصني نعاونو انني نخرج ليه بهذا، هاد الموش بيبي راه ملي كتسفي له وكديري فمك هكا كتخشيه فمك وهو كتدخليه في نيف غير بشويه كتدخليه ماشي بزاف، وكتخليه ناعس داك الطريقه اللي هي اليمين مره اليسار كتدخلي وتصفيه تجبديه لعندك، راه كيخوي له كلشي داكشي اللي في نيفو كتريحي الوليد وكيتريح وكلشي كيبقى هنايا، وديك الساعه كتمشي تغسليها بالماء عادي ذربيني، وضروري انك طهريها بالخل والماء سخون، ضروري تبقى عندك كل مره صوبتي الوليد هكا نظفتي له النيف ديالو خصك ضروري طهريها باش ما كتجيبيش لراسك انت الميكروب ونفس الوقت الوليد الصغير ديالك. هذه نصيحه الثانيه. النصيحه الثالثه، ملي النيف كيتنقى وداك الشيء كلشي كيتنقى، كاين واحد السيرو كيتباع في الفارماسيان كيتباع حتى هو كيعاون، هذا غنخليه لك في صندوق الوصف ما يمكنليش نقولو، هذا كتاخذو في الفارماسيان، هذا مكمل غذائي ماشي سيرو ديال الكحة، هذا هو ديال الكحة ولكن هو مكمل غذائي، كاينين جوج انواع، كاين واحد المهم انا ان شاء الله غادي نكتبو على حسب الطفل الصغير غنكتبو لكم في صندوق الوصف وتلقاوه، هذاك هو كيخوي لك داك الصدر ديالو، ماشي نحاول انا شفت الوليد هكا جا الرواح وكحه كنوض دغيا نمشي ناخذ ليه الدواء كناخذ لونتيبيوتيك، حاولي ما تزربيش على ولدك بهذا الشيء بهذا لونتيبيوتيك وهذا الشيء، حاولي حاجه طبيعيه، شفتي الوليد السخانه ما بغاش تنزل ودازت 4 ايام والسخانه والو، ديك الساعه غتلتجئي تديه للطبيب، لقيتي هاد 3 ايام ولا 4 ايام الحمد لله نفع مع هاد الشيء اللي قلت لك عليه، اللهم لك الحمد داك الشيء اللي بغينا. ثالث حاجه هذه طريقه، ثالث حاجه هذه واحد الطريقه اللي هي طبيعيه انا كنديرها لوليداتي، وكنت كنشوف الناس في مدن تقريبا اللي قلت لكم عليهم مدن بعادين، كيكون عندهم البرد بزاف، كيكون منطقه جبليه كيكون عندهم البرد بزاف، كيكون عندهم الطقس ديال الوقيته ديال الثلج، كيكون هذا يعني الوليدات كيكونوا كتلقاهم مرادين وهذا، هما راه ما كيمشيوش ياخذوا لونتيبيوتيك نهائيا نهائيا بصفه نهائيه، حاجه وحده اللي تقدر تلقاها خدات، تقدر تلقاها خدات السيرو ولا خدات داك القويلبات ولا خدات السرو ديال السخانه، هذا هو اللي كيخدموا به، كيهزو الزيت البلديه، زيت البلديه حتى الا ما متوفرش عندك زيت البلديه راه ماشي مشكل تقدري تاخدي زيت روميه، كناخد الزويته كنديرها في المقيله هكا ولا في شي مغرفه هكا كنقدر نحطها فوق البوطه، وكندير معاها الكمون ديال الدار ماشي الكمون ديال برا، كناخد الكمون عادي حبيبات وكنقيه وكنطحنو على يدي وكنديرو في داك الزيت، اين فوا كتبدا تسخن كنحس بداك السخونيه كنطفي على البوطه وكنخلي الوليد ملي كيبغي ينعس صافي عرفتو ما غاديش يعاود يدور في الدار، كنهز داك الزويته كنصفي داك الكمون مع داك الزويته مزيان كنصفيه وكنشربوا للوليد، وضروري يكون حدايا واحد الكويز دمويه دافيه وواحد السطيله، حيت راه 100% اين فوا غادي يشرب لك داك الشيء راه ضروري غادي يرد حاشاك، من بعد ملي كتشربيه داك الزويته فيها الكمون كتصفيه، ولكن ضروري خصو يكون شي شويه د الكمون مازال كتشربيه له، ديك الساعه كتكون عندك الطويصه والماء كيقدر يالا شربوه راه مزيان ماشي مشكل راه عاونوا، ولكن لا ما شربوش حتى هو راه مزيان، ولكن شنو كيدير ملي كيرد راه كيخوي داك الشيء كله اللي عنده في صدرو، حيت هو ناعس هو كيكح هو ناعس هو كيكح، يعني داك الشيء اللي في صدرو راه خواه باش كيتنفس وكينعس مزيان، وكنهز داك الزويته بالكمون نيت وكنمسد ليه داك الصدر ديالو مزيان صدرو مزيان، وكنمسد ليه حتى الظهر ديالو ولتحت الابط ديالو فاهمين، وكنهز الوليد وكنلبس له مزيان، ماشي كنلبس له نلبس له الحوايج بزاف، كنخلي داك الحوايج اللي لابس غير هو خصني نغطيه ضروري باش ما يضربوش البرد، وانا متاكده ان الله غد ليه كيصبح مزيان، ندوم هاد الطريقه 3 ايام. وكاينه واحد القويلبات ديال الدراري الصغار ديال الرواح بلا ما نذكر الاسم ديالهم راه معروف كتمشي للفارماسيين قويلبات ديال الرواح ديال الدراري حتى هذيك كيهزوها كيذوبوها مع داك الزيت البلديه وتيهزو كيدهنوا بها السدير ديالو تحت الابط ديالو والظهير ديالو، ولكن الوليد خصو يتغطى راه كيعرق داك البرد اللي كيكون فيه راه كيخرج سبحان الله وكيتشافى باذن الله. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف، كنعطيكم الجديد دائما، كنتمنى حتى نتوما ما تبخلوش عليا بلي زابوني، وكنتمنى هاد القناه ان شاء الله تنجح، وان شاء الله راه عندي المزيد بزاف ديال النصائح ان شاء الله غادي نساعدكم بها، القناه ديالي هي شكرا بزاف، مع السلامه.